تمام، دلوقتي بقى نبدأ نشوف ايه هي الاختبارات اللي احنا هنعملها على الدايرة قبل ما نركب المحول. نتعلم نخطو نتقدم. أول اختبار هنعمله إن احنا هنوصل الجراوند بتاع الأسلسكوب على الجراوند بتاع البرايمري سيركت، ونحط أول طرف في الأسلسكوب على بين درايف بتاع الجيت بتاع الموسفيت، بحيث إن احنا هنشوف حاجتين. أولا هنشوف الدايرة شغالة ولا لأ، يعني في بي دبليو ام خارج على الموسفيت ولا لأ. تاني حاجة هنتأكد إن الفريكونسي اللي شغالة هي الفريكونسي اللي احنا محتاجينها. طيب، والتست ده هننفذه ازاي؟ هنوصل ال AC source بالروزيتا بتاعة ال AC، وعن طريق ان احنا نشوف الشانل بتاعة الاسلوسكوب اللي واصلة على بين الدرايف بتاع الموسفيت، هنشوف البي دبليو ام خارج عليها ولا لا، او الفريكونسي اللي خارجة كام بالظبط. الطرف التاني الاسلوسكوب هنوصله على بين الفي سي سي، بحيث ان احنا برضو في نفس الوقت واحنا بنشوف البي دبليو ام على الجيت بتاع الموسفيت هنشوف الفي سي سي في الستارت اب سيركت هتبقى عامله ازاي. طبعا احنا في الحاله دي بنختبر الستارت اب سيركت، ما بنختبرش السبلاي سيركت، لان اصلا محول مش راكب فمفيش سبلاي سيركت. التست التاني اللي احنا هنعمله قبل ما نركب المحول ان احنا هنختبر دايره الفيدباك. طيب هنختبر دايره الفيدباك ازاي؟ زي ما احنا عارفين ان المحول دلوقتي لسه ما ركبناهوش، ولكن انا عندي variable power supply بره، هوصله على الاوتبوت بتاع دايره الاوتبوت، بحيث ان هو يمثل كأن الدايرة اشتغلت وكأن في اوتبوت خارج، وهبدأ اغير في الفولت على دايرة الاوتبوت ديت كأن الاوتبوت فولتج بيتغير. والاوسلوسكوب تشانل هيبقى على طرف البن بتاعت البي دبليو ام اللي خارجة على الموسفيت. الطبيعي ان انا لما الفولت يوصل للفولت اللي انا محتاجه اللي هو 12 فولت، الاقي البي دبليو ام بيتغير، يعني ممكن يقف خالص او ممكن هو يقل خالص. ولو الفولت عالي عن 12 فولت المفروض الاقي البي دبليو ام برضو قل خالص، ولو الفولت قل عن 12 فولت المفروض الاقي البي دبليو ام شغال كويس جدا. فهبدأ اختبر الموضوع دوت عشان اشوف تأثير دايرة الفيدباك. طبعا لازم ابقى واخد بالي ان الدايرة مش شغالة كاملة، لسه المحول مش موجود والدايرة مش كاملة، فمش معنى ان الفولت وصل 12 فولت ان انا هلاقي البي دبليو ام وقف تماما، لا لا عادي، لان الدايره لسه السبلاي سيركت مش شغال، لسه الفي سي سي مش ستيبل طول الوقت، فعندي تغيرات هتخلي البي دبليو ام برضه مش ستيبل شويه، ولكن هشوف تاثير ان الفولت وصل للقيمه اللي انا محتاجها، هلاقي تغيير بيحصل في البي دبليو ام. هو ده اللي انا منتظره. الاختبار الثالث اللي احنا هنعمله هنعمل تيست على الكرنت سنس، وده هنعمله ازاي؟ ان احنا اولا هنفصل الفاريبل فولتج سورس بتاعي اللي انا جايبه من بره ده وكنت موصله على دايره الاوتبوت، هفصله من دايره الاوتبوت وهوصله على المقاومه بتاعه الكرنت سنس، ولكن هوصله المره دي كانه كرنت سورس مش فولتج سورس. هو في اوبشن في الفاريبل باور سبلاي بتاعي ده ان انا ممكن اعمل له كرنت ليميت، يعني ممكن اقول له اقصى تيار تخرجه يبقى 2 امبير مثلا. فبالشكل ده لما اجي اوصل الباور سبلاي على المقاومه اللي هي نص اوم، يعني مقاومه صغيره خالص، طبيعي خالص ان هو يوصل للكرنت ليميت اللي انا ظابطه عليه. فعن طريق تغيير الكرنت ليميت ده انا مثلا المفروض متوقع ان لو التيار عالي عن 2 امبير البي دبليو ام يقف، لان الكرنت سنس هيحس ان فيه اوفر كرنت. ولو التيار قل عن 2 امبير يبقى فيه بي دبليو ام، لان الكرنت سنس هيحس ان التيار عالي شويه ولكن ما وصلش للقيمه القصوى، فهيسمح بوجود البي دبليو ام. فانا هوصل الكرنت سورس دوت على المقاومه بتاعه الكرنت سنس، وعن طريق الاوسلوسكوب هشوف البي دبليو ام اللي خارج على بين الدرايف بتاعه الموسفيت، وهشوف التغيير اللي هيحصل عليها، وساعتها هقدر اعرف اذا كان الكرنت سنس دايره الكرنت سنس شغاله كويس ولا لا. المفروض ان انا اجرب الاختبارات ديت واتاكد ان الدايره شغاله زي ما انا متوقع. في حاله ان اي اختبار من الاختبارات دي النتيجه بتاعته ما كانتش زي ما انا متوقع، يبقى المفروض امشي ورا الدايره وابدا اشوف بقى ايه الحاجه اللي بايظه، او ايه الحاجه اللي اتركبت غلط، او ايه الحاجه اللي كان فيها مشكله، علشان اقدر ان انا اصلحها واتابعها. تمام، تعالوا بقى نبدا ننفذ التجارب دي عشان نشوف اداء الدايره هيبقى عامل ازاي. اول حاجه محتاج اعرفكم على السيت اب بتاعي. انا الدايره قدامكم اهي الحمد لله اتجمعت زي الفل. السلكه البيضاء اللي على اليمين دي هي عباره عن الجراوند بتاع الاوتبوت بتاعي.
السلكة الحمراء دي هي الاوتبوت، يعني هي المفروض هنا يخرج ال 12 فولت بتوعي. السلكة اللي ملهاش لون دي الجراوند بتاع البرايمري، فطبعا الجراوند بتاع البرايمري معزول عن الجراوند بتاع الدايرة. تاني حاجة عايز اوريها لكم هي الاسلسكوب. معايا اسلسكوب بيوصل عن طريق اليو اس بي لللابتوب. والاسلسكوب ده يعني اسلسكوب بسيط، فيه 2 تشانل، يعني اسلسكوب يعني تمنه مش غالي وموجود في المحلات عادي، بسيط يعني. فأول حاجة هوصل الجراوند بتاع الأسلسكوب بالبرايمري جراوند علشان أبدأ أقيس البي دبليو ام زي ما اتفقنا، وهحط التشانل بتاعة الأسلسكوب على المقاومة بتاعة الجيت بتاعة الموسفيت، بحيث إن هو يقيس البي دبليو ام اللي خارجة على الجيت بتاعة الموسفيت على طول. بالنسبة للاي سي سبلاي أنا مش موصل من ال 220 فولت اي سي على طول، لأ، انا موصل 220 فولت اي سي على ترانسفورمر محول ده بيحول من 0 ل 300 فولت، علشان انا عايز اختبر الدايره بتاعتي. طبعا دي فلاي باك كونفرتر، فالفلاي باك كونفرتر بيشتغل من 85 فولت اي سي ل 250 فولت اي سي. فانا عشان اقدر اختبر الدايره بتاعتي عند الفولتات المختلفه دي، فانا بوصل 220 فولت على المحول، ومن المحول واخد اي سي سبلاي على الدايرة، تمام، عشان اقدر اغير الاي سي فولتج اللي داخل براحتي. تعالوا بقى نوصل الاي سي ونبدأ نشوف ايه اللي هيحصل على الاسلسكوب. لو لاحظنا نلاقي الاسلسكوب بدأ يظهر عليه بي دبليو ام. هنعدل الكاميرا ونخش زوم على الاسلسكوب عشان نقرا الفريكونسي. هنلاقي الفريكونسي تقريبا 61.5 كيلو هرتز، يعني قول تقريبا 62 كيلو هرتز. فطبعا الفريكونسي ما طلعتش زي ما احنا مخططين. انا كنت مخطط انها 56 كيلو هرتز. طبعا انا جربت الدايره قبل كده بالقيم بتاعه الفريكونسي جنريتور اللي انا عملتها، وكان التردد 56 كيلو هرتز، ولكن واضح ان التردد هنا مختلف علشان الاكيورسي بتاعه الكومبوننت اللي انا استخدمتها ما كانتش عاليه، فالفريكونسي طلعت 62 كيلو هرتز. فده هيضطرنا ان احنا نروح للاكسل شيت نعدل الفريكونسي نخليها 62 كيلو هرتز. هنشوف ده هيأثر علينا في ايه. هو في الغالب مش هيأثر في حاجة جامدة يعني، غير ان البرايمري اندكتنس بتاعة المحول هتختلف شوية صغيرين، يعني هو ده الاختلاف الاساسي، لان الفرق مش كبير. تعالوا بقى نيجي في المرحلة التانية، وهي ان احنا نقيس الفي سي سي. طبعا هننقل الكاميرا على الدايرة تاني، هوصل البروب التاني بتاع الاسلسكوب على التراك بتاع الفي سي سي. وعشان اعمل كده انا عندي طبعا المقاومه اللي هي 150 كيلو 3 واط اللي انا حاططها في دايره الستارت اب سيركت، اللي ليها طرفين، طرف واصل بالهاي فولتج دي سي والطرف التاني واصل بالتراك بتاع الفي سي سي. فهي دي اسهل حاجه اوصل عليها البروب بتاع الاسلسكوب عشان اقدر اشوف الفي سي سي بتاع الدايره. الفي سي سي اللي احنا هنشوفه دلوقتي ده الفي سي سي اللي جاي من الستارت اب سيركت. احنا المحول مش راكب زي ما انتم شايفين، مفيش محول راكب في الدايره دلوقتي. فاللي احنا بنقيسه دلوقتي ده هو الفي سي سي بتاع الستارت اب سيركت، مش بتاع السبلاي سيركت. تعالوا بقى نحول الكاميرا على الاسلسكوب ونبدا نشوف اللي احنا شايفينه بالاخضر ده هو ده الفي سي سي. لو لاحظنا هنلاقي ان هو تقريبا 8.5 فولت. التايم فريم اللي احنا بنبص عليه دلوقتي 40 مايكرو سكند، فخلينا كده نبطئ التايم فريم شويه ونشوف هل الفي سي سي بتاعت الستارت اب سيركت بتتغير مع الوقت ولا لا. لو بطأت الزمن شويه ل1 ملي سكند هتلاقي ان الفي سي سي بتشتغل شويه وبعدين شويه تفصل. لو بطأت التايم فريم اكتر خليته 10 ملي سكند هتلاحظ الكلام ده كويس جدا. لو بطأت التايم فريم اكتر ل 100 ملي سكند هتشوف المنظر اللي انت شايفه هنا دلوقتي. ده منظر يوصف لك الستارت اب سيركت شغاله ازاي بالظبط. الستارت اب سيركت يا جماعه هي عباره عن مكثف بيشحن عن طريق مقاومه، والمقاومه واخده الفولت من الهاي فولتج دي سي. فاللي بيحصل ان المكثف لما بيشحن ويوصل الفولت بتاعه اعلى من الثريشولد فولتج، فالاي سي بيبدا يشتغل. فلما الاي سي بيشتغل بيبدا يدي بي دبليو ام على الجيب بتاعه الموسفيت، فالموسفيت ساعتها بياخد تيار من المكثف، فالمكثف يبدا يفضي الشحنه بتاعته. لما الفولت بتاع المكثف يقل عن الاندر فولتج لوك اوت الاي سي يوقف، فلما الاي سي يوقف يرجع المكثف يشحن من تاني، ونقعد بقى في الدايره دي. فهنلاحظ دايما ان الستارت اب سيركت ما بتخليش الدايره شغاله طول الوقت، لا هي بتشغلها شويه يا دوبك بس في الاول عشان الدايره تقوم والسبلاي سيركت تشتغل، وبعد كده السبلاي سيركت هي اللي بتشيل بقى الاي سي وبتشيل الدنيا كلها. ولكن لو ما فيش سبلاي سيركت فهو ده اللي هيحصل، هنلاقي الدايره قاعده تشتغل شويه بعدين تفصل وقت طويل
بعدين تشتغل تاني شويه، بعدين تفصل وقت طويل، وهكذا. دي حاجه مهمه جدا لازم نبقى واخدينها في الاعتبار، عشان لو لقينا في اي وقت الدايره بتاعتنا بتشتغل وبتطفي، بتشتغل شويه صغيرين وبتطفي كتير، نعرف ان في مشكله في السبلاي سيركت على طول. وده هنوضحه في فيديو المشاكل اللي ممكن تقابلك اثناء تشغيل الفلاي باك كونفرتر لاول مره. تعالوا بقى دلوقتي نروح على الاختبار الثالث. احنا عايزين نختبر دايره الفيدباك. خلاص انا هشيل بقى البروب بتاع الاوسيلوسكوب اللي واصل على التراك بتاع الفي سي سي ده، ما بقتش محتاجه خلاص. عشان نختبر دايره الفيدباك انا عندي فاريبل باور سبلاي خارجي. الفاريبل باور سبلاي الاسود ده عن طريق بكرتين دول بقدر اغير الفولت اللي هيخرج من الباور سبلاي زي ما انا عايز. اقدر اقلله ل 8، اقدر اعليه ل 12، اقدر اخليه 18، اقدر اخليه اي قيمه انا عايزها من اول 0 لحد 30 فولت. يعني الحمد لله بتاع ده شغال كويس. فانا هعمل ايه؟ انا هاخد طرفين الفاريبل باور سبلاي ده، هوصل الطرف الاسود على الجراوند بتاع الاوتبوت بتاعي، واوصل الطرف الاحمر بتاع الفاريبل باور سبلاي على السيركل الحمراء اللي هي الاوتبوت بتاع الدايره بتاعتي، اللي هي المفروض يهزر عليها ال 12 فولت. ولو دوست على زرار الابيض اللي هو اسمه اوتبوت دوت، الفاريبل باور سبلاي يشتغل ويخرج 12 فولت على دايره الاوتبوت بتاعي. طيب يعني هل الموضوع ده فيه خطوره؟ لا، ما فيهوش اي خطوره، لان انا اصلا محول مش راكب، فما فيش اي مشكله. هنلاحظ ان اول ما دوست على الزرار الاوتبوت بتاع الفاريبل باور سبلاي، الليد بتاع الاوتبوت نور، اكن يعني في اوتبوت شغال عندي، وانا اقدر بقى اغير الفولت بتاع الاوتبوت فولتج، واروح اشوف على الاوسلوسكوب التغيير اللي هيحصل على البي دبليو ام. فنحتاج دلوقتي بقى ايه؟ ننقل الكاميرات الى الاوسلوسكوب علشان نشوف ايه اللي هيحصل. طيب تعالوا بقى نبدأ نجرب دايرة الفيدباك، ولكن هنبدأ وكأن الاوتبوت فولتج عبارة عن 8 فولت. هنبص بقى على الاوسلوسكوب، هنلاقي ان في بي دبليو ام بيحصل فترة، وبعدين بيقعد فترة ومفيش بي دبليو ام، بعدين في فترة. طبعا احنا قلنا الكلام ده بيحصل عشان احنا شغالين على ستارت اب سيركت، فخلاص الكلام ده فهمناه. لو جينا بقى دلوقتي نعلي الفولت، هنوصله مثلا ل 12، هنلاحظ ان البي دبليو ام تقريبا بدأ يختفي، يعني قل خالص وبدأ يختفي. فكده معنى كده ان دايرة الفيدباك شغالة، يعني لها تأثير. لما الفولت كان 8 فولت كان عندي بي دبليو ام بشكل منتظم. لما الفولت عالي ل 12 تقريبا، شايفين البي دبليو ام تقريبا بيختفي خالص، يعني حاجات بسيطة. طيب هنرجع نقلله تاني، هنوصله مثلا ل 8 فولت اهو، رجع تاني يبقى في بي دبليو ام بانتظام. هنرجع بقى نزوده تاني، نوصله مثلا ل 12 او حاجة، او فوق ال 12 بشوية، هنلاقي بدأ يختفي شوية، تلاقيه اختفى تماما، او يعني مش تماما طبعا لان الدايرة لسه مش ستيبل لانها شغالة على الستارت اب سيركت يعني. فهنلاقي ان البي دبليو ام بيختفي خالص بعدين يرجع، يعني الكثافة بتاعته اقل. ده معناه ايه؟ ده معناه ان دايرة الفيدباك شغالة، ولكن مش معناه ان هي دقيقة. عشان نعرف هي دقيقة ولا لا هنحتاج نركب المحول ونشوف الفيدباك عامل ازاي والاوت فولتج شغال مظبوط ولا لا. انا دلوقتي اهو قاعد بقلل الفولت وبعليه، فالبي دبليو ام بيتغير معايا. يعني دلوقتي ايه 12، يعني من شوية كنت قللته ورجعت عليته تاني. تمام، دلوقتي بقى هنبدأ في اخر اختبار احنا عايزين نعمله للسيركت، وهو ان احنا نختبر الكرنت سينسينج او الكرنت ليميتيشن. هنعمل كده ازاي؟ انا هجيب الفاريبل باور سبلاي بتاعي، هفكه من الاوتبوت فولتج، وهحط الجراوند بتاعه على البرايمري جراوند بتاع الدايره بتاعتي، الطرف الاحمر اللي هو الاوتبوت بتاع الفاريبل باور سبلاي على المقاومه بتاعه الكرنت سنس، وهظبط الكرنت ليميت بتاع الفاريبل باور سبلاي على 2 امبير. طيب يعني انا دلوقتي لو دوست لو جيت اشغل الباور سبلاي، ايه اللي هيحصل؟ الفولت بتاع الباور سبلاي 12 فولت، فطبعا 12 فولت على نص امبير التيار هيبقى كبير جدا. فالباور سبلاي ده لو جيت تيار يعلى عن الكرنت ليميت بيروح مقلل الفولت بحيث ان هو يثبت التيار عند القيمه اللي انا حاططها، اللي هي في الحاله بتاعتي هتبقى 2 امبير. فانا دلوقتي لو دوست اوتبوت، التيار هيبقى 2 امبير بس، والفولت هيقل، مش هيبقى 12 فولت، هيبقى فولت قليل خالص، بحيث ان هو يثبت التيار يبقى 2 امبير بس. فانا كده يعتبر شغلت الفاريبل باور سبلاي، شغلته كارنت سورس، ما بقاش فولت سورس. طبعا البروب بتاع الاوسيلوسكوب هنسيبه على المقاومه بتاعه الجيت بتاعه الموسفيت عشان نشوف البي دبليو ام ونشوف تاثرها وتغيرها مع تشغيل الباور سبلاي ككارنت سورس. تمام، انا كده شغلت الباور سبلاي مره كده وفصلته، الحمد لله ما فيش مشكله
رسالة ظاهرة يعني. فكده نبدأ ننتقل بالكاميرات الى الاسلسكوب. هحاول اجيب لكم الاسلسكوب والباور سبلاي مع بعض في نفس الشاشة. طبعا زي ما احنا شايفين دلوقتي في PWM خارج على الجيت بتاعة الموسفيت اثناء الفاريبل باور سبلاي بتاعي اوف، في PWM شغال عادي. لما جيت اشغل الفاريبل باور سبلاي PWM تقريبا اختفت. حتى لو جينا نعمل زوم على الشاشة هنلاقي مفيش PWM موجودة خالص. كده يبقى دايرة الكرنت سنس شغالة، لان هي كده عملت فيدباك ان في اوفر كرنت، فالاي سي راح موقف PWM. هقلل انا الكرنت ليميت بتاع الفاريبل باور سبلاي، هقلله خليه مثلا 1.5. هنلاحظ ان PWM رجع تاني. لو عليت الكرنت ليميت تاني ل 2 امبير هنلاقي ان PWM اختفى تاني، وهكذا. لو قللته تاني هنلاقي PWM رجع تاني. كده يبقى انا قدرت اقيس التأثير بتاع دايرة الكرنت سنس، وقدرت حتى اتأكد انها شغالة على الكرنت ليميت اللي انا محتاجه بالظبط، اللي هو 2 امبير. يعني انا دلوقتي اول بقلل التيار وعليه تاني دايرة شغالة. التجربة دي ما ينفعش اعملها كتير، لان المقاومة الحرارية دي هتسخن. المفروض ان هي ما تشتغلش على تيار كبير فترة طويلة، لانها لو سخنت ممكن تفرقع. يا دوبك انا بس بتأكد ان الدايرة شغالة وخلاص. انا هنا اهو بوريكم ازاي اغير الكرنت ليميت عن طريق البكره دي. بغير بيها الكرنت ليميت، ممكن اخليها اي قيمه انا عايزها، من 1 امبير ل 2 امبير لحد 5 امبير كمان لو عايز اقدر اغيرها. كده انا قدرت اختبر الفيدباك بتاع الكرنت، وشغال كويس الحمد لله، وشغال عند الكرنت ليميت اللي انا محتاجه بالظبط.